لا بس خلينا متفقين ان مفيش حد انكسر قدام ربنا وقام فاضي ابدا. كان في واحد تعب من كتر المحاولات اللي مش بتكمل. كل مرة يقول المرة دي هتختلف، برضه بتخلص نفس النهاية. الناس تبعد، الظروف تعند، الدنيا تبان كأنها بتقوله خلاص يا عم بقى ما تحاولش. لحد ما في يوم وهو قاعد لوحده قال الكلمة اللي بتطلع لما القلب يتكسر فعلا: يا رب أنا تعبت قوي، محتاجك جنبي. مفيش تكليف، مفيش طاقة، حتى الدعاء بقى بيطلع وهو مخنوق. بس اللي هو مش عارفه إن الكلمة دي كانت أول مرة ربنا يسمعها منه وهو صادق للدرجة دي، بيقولها من قلبه. ساعات ربنا بيسيبك توصل للحتة اللي خلاص عشان ما يبقاش في قلبك غيره، عشان لما تقول يا رب تبقى خارجة من وجعك مش من لسانك. بعدها بشهر مفيش معجزة حصلت ولا حاجة، ولا باب اتفتح فجأة، ولا السما مطرت عليه أموال والكلام ده. لا بس تعالى هنا بقى، قلبه بدأ يطمن من غير سبب، بدأ ينام وهو مش قلقان زي الأول، بدأ يحس إن ربنا مش سايبه حتى لو الناس كلها سايبينه، حتى لو الناس كلها ضده، حتى لو لسه كل حاجة زي ما هي. وهنا بقى السر، إنه ربنا ساعات مش بيغير الظروف على طول، مش أول ما تدعي هتلاقي الإجابة، مع إنها بتحصل كتير، بس هي أوقات، كل شيء بميعاد. هو بيغيرك أنت الأول، بيخليك أقوى، بيخليك أهدى، بيخليك أوعى، بيخليك مستعد للحظة اللي هتحس فيها العوض الكبير والجميل من ربنا، عشان لما يجي العوض ده تكون جاهز ليه ومستعد كويس قوي، مش متفاجئ منه ولا حاجة. بعد فترة بدأ الخير يدخل حياته بهدوء، جاتله شغلانة بسيطة لكنه ارتاح فيها، يعني صاحب واحد كويس وجدع وبيفهمه بجد، ظهر ابتسامة رجع على وشه بعد شهور من الوجع. القصة دي مش غريبة، دي قصة كل حد ربنا ما سابهوش لما قالها من قلبه: يا رب أنا تعبت، ويا رب أنا محتاجك جنبي. صدقني اللي بيتكسر عند ربنا ما بيقومش فاضي، بيقوم ومعاه راحة ونور وعوض عمره ما كان هيعرف قيمته من غير الوجع ده.